السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يعطيكم العافية شباب. ادري وايد مختفي، صار لي شهرين، ها، فان شاء الله الايام الجاية راح اكون وايد متواجد باذن الله. فالحين قاعد اضبط الاوضاع وقاعد انزل فيديوهات وكذي علشان تكون بداية 2021 حلوة. فبنزل الحين احلى الفيديوهات عندي مالات الشهرين اللي طافوا باليوتيوب، وان شاء الله الفيديوهات اللي راح تنزل بعد كل stream، فتابعوا الفيديوهات. Q U Q Q. حبيبي شنو هذا؟ قطار موت هو الكود. مرة ثانية K T T Q K T Q U Q Q U Q Q. Welcome ابراهيم كورونا اخر واحد. Welcome كورونا، نفس اللون، مو نفس اللون. ابراهيم ابيض وهذا بنفسجي، بس لابس قناع. ايه قناع الحرامي، قناع النصاب، النينجا. اغير شيء؟ Okay شنو تغير؟ لحظة 30 cooldown. لا خل ال kill distance ليش شورت؟ خله medium عادي. انت مغيرة؟ هو شورت خلاص خله شورت. لا خله شورت عيل. بس كنا الوضع كله okay. ال long جي. اكتشفت شيء جديد. ها شنو؟ ال MS هذا اللي اسف ال ping اذا كان عالي ما قاعد تركض بسرعة، اذا ping ك اقل تركض بسرعة تخلص المهام، فاللعبه تصير اصعب انه هو يلحقك، عرفت؟ يا الربع بس بقول شيء انا، ولو سمحت ما نبي مايكات، نبي شات. لا مايكات حبيبي، ترى انا live الحين باليوتيوب هذا يبي نحشنا. اسمع سمعوا شباب. واحد لاحقني، هذه ما نبي نصوت عليها، يعني واحد لاحقني تروح تطق الدقمه هذه غلط. كيفك شلون؟ يعني هو فرضا واحد لاحقني انا لا مع دليل. لا مو مع دليل، مو كيفك اصلا، مو كيفك انت تنزل قوانين وتشرع، انت تصدر قانون، السلطة التشريعية تشوف، السلطة التنفيذية تنفذ، مو كيفك. شوف واحد لاحقك فرضا، يعني فرضا انا بتاكد انك انت معاي crewmate، بتاكد انك تسوي مهمة صح ولا لا؟ ليش ما يخلونك مطور عبيد؟ يبا انا شو اسمه، المهم يعني ما يصير على كل شيء طاقين الدقمه، لازم دليل، لازم انا شفته يفنت ولا انا شفته يذبح ولا شيء كذي، عرفتوا؟ والتحقيق بالمهام. شوف يعني انا معاك، بس ما تتحكم فينا عبيد، تقول لا شلون يعني؟ بس واحد لاحقك ما تصوت، انا اصوت عليك اذا انت واحد لاحقك طاق الدقمه، اصوت عليك. تصوت على منو؟ اللي طاق الدقمه عشان واحد لاحقة راح اصوت عليه. ما عناد انت؟ لا مو عناد، بس انه انا مرات الحق ابي اشوف شنو قاعد تسوي، ابي اشوف انت قاعد تسوي مهام صدق ولا في ناس عندها استراتيجية بالكذب بطريقة معينة، فعادي. لا بس كل شوي راح يطقون الدقمه السالفة واحنا كلامتك يا النصاب العود. انزل لي يا القاتل، انزل لي. يلا بلشنا. انا سعيد بوجودكم، انا سعيد بوجودكم حبيبي. انا game بمشي. لا حبيبي ما تمشي. اسمه ولا احمد وردي. اوف اقول جدا admin. انا بال admin. لحظة ورب اسف، انا كنت بال admin انزين، طلعت كنت قاعد اسوي swipe card ويا احمدو الوردي انزين، بعدين منو اللي ليش قاعد يسوي روحه قاعد يضبط download ما ادري شنو، سايكو. Okay زين، انا مشيت كان احصل كورونا موجود عند ال med. فجأة كان يبلغون انه في جثة، معناته انت يعني يا انت حبيبي، يعني لحظة حبيبي انت كنت بالغرفة، انت مع كورونا بال med bay صح؟ بال med bay بالرياض. شفت يامي بال med bay؟ بال med bay لا ما شفته. بال med، انت قاعد تسوي scan. حلو. اي حلو. بلا. كاه بس. لا صح، تقعد بلا، لا كذي. ابراهيم دش وقال ما تشاف جثة، شلون؟ انا بال admin قاعد اسوي يا جماعة الخير ال upload وال download بالكافتيريا، خلصتها وسويت الثانية مالت عزكم الله الزبالة، وبعدين رحت ال admin حق 2 يعني ال mission توه. 2 اللي تكمل download upload. Upload بال admin ما كان في ولا احد، ما ادري عاد لا في admin، باليمين two كان admin. باليمين، انت يمكن بداية ترى باقي ال admin. 7 ثواني، ها 6 ثواني. اي انا بصوت على هذا هذا سايكو. ليش؟ بصوت ليش عليك. انا انت كنت بالغرفة. اذا مو okay انت ابراهيم، إذا مو سويت أنت الوايرات إبراهيم. عشان اطلع. No one was ejected. والله. نصاب نصاب. اروح navigation وال weapons، ما قاعد اشوف. حيوان، الحيوان صايد السك. اسماعيل يا حيوان. انا والله قلت يا النوب يا النوب. بس اذبحه. صك على الباب، صك على الباب. الحيوان الحيوان ما يسمعون كلامي، والله انا قايل ما يسمعون كلامي، ما يسمعوش الكلام. بس اذبحها اذبحها. ال light كان مسكر، الو رحت ابطل الليتات، وانا بطلت وانا داش غرفة تبطيل الليتات، زين ما شفت جثة، بعدها شفت جثة. Okay منو كان قاتل؟ انا واوتشي كنا بال admin، يعني انت اوتشي شفتني بال admin ولا لا؟ انا مو قاتل. لا كنت storage كذا اسوي. شفتني وياك ولا لا بال storage قاعد نمشي؟ لا ظلمة كنا. ظلمة ما ادري والله، انا شفتك صراحة. Goodbye Mister اوتشي. اوتشي vote for somebody or skip vote. حيوان صادق. GG GG. Goodbye my GG يا رب. GG اكيد GG لانك طلعت انت القاتل. والله قايل لكم من اول شيء انت ما تسمعون كلامي. اللعبة انا من يوم ورايح راح اشخصنها لان لعبت الدور يا النصاب العود. شنو؟ برياض والله طلعت عود عبيد. انا لا انت يامي ما ادري شنو. لا الحين برياض شلون اوشي القاتل؟ انا ادري. انا دشيت لقيت ال light طافي، بطل ال light ماكو احد، كوجو مرحبا طاق عليه. شوف شوف احمد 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 تكفى، مو دافعت عنك عدل وجبتها صح؟ ايه. والله يا بس بعيد. احمد ظل بال admin قاعد يعابل بالكرت. الكلمة الشيء اللي هو قاعد يعابل بالكرت. انا بعد ماني مسوي الكرت اساسا. خله اخر شيء. والله مليغ، لا ولا عمري سويته. لا سوى اخر شيء، حاول تسوي اخر شيء لان لازم تخلص ال task. والله حرام. بس يامي صادني صراحة. صدق انا بس ابراهيم اللي ما صد برر وياي. لي، اللي نغذني ابراهيم، لانه ده يقول دشيت ما جبت جثة. لا okay ما جاب جثة لانه واقف على الطرف، ما راح يمين. هو عند ال swipe card، وابراهيم انت إيه okay خلاص. Wire scan. خلاص خلص ال scan بسرعة. شباب جثة سايكو لقيتها بال electric، وانا كنت صوب الكاميرا وما شفته، ومن اللي كان صوب الكاميرا وياي؟ تو داش ابراهيم اشكره ذابحه، وبعدين راح صوب الكاميرات وما قدر يذبحني لانه بال cooldown. ترى على فكرة انا كنت توني بصوت على الجثة. إيه معلومة صدق؟ خل اتكلم، اللي طالع منها اوتشي. لا كنت كافتيريا انا. يا انك كنت في الكافتيريا، شفتك بالكافتيريا طالع ركض، انت وين رايح؟ انا شفته واقف وايد صوب ال download قاعد يسوي ال wiring، شفته بالكاميرا. وكورونا نفس الشيء، انا شفته اوتشي كان واقف وايد. يعني ابراهيم اللي ما بين وايد بالكاميرا، كان بس بين انه يخطف، فابراهيم واضحة. اذا مو ابراهيم نصوت اللي بعده على اوتشي على طول. انا اصوت حق ابراهيم الصراحة، لانه واضح ان ابراهيم شوف حتى ما تكلم ولا قاعد يدافع عن نفسه. انا ما راح ادافع على نفسي لانه كلام غير منطقي. انا داش معاك، ولو صج بال cooldown كان صايدك من سنة يدي. لا انت بال cooldown انت شوف تصويت الحين. انا اوتشي حطيت على اوتشي. جيدي يا الربع، جيدي. ايش رايك حبيبي؟ ركزوا معاي، انا العب اعرف، خلوكم معاي. كفو رايك فيني بس سايكو انقذك. كفو والله. انا كنت AFK عند ال electrical. اقول لك شيء، انا ما ابيكم كلكم، ابي عبيد كنت، عرفت؟ فاشوى انه صدق، ما عندي مشكلة اني اخسر. ليش؟ لما كذب علينا والبداية. زين انت ذاك اليوم مكذب ايش كثر، ايش حقه وقفت علي انا؟ لا انت كنت جدت الدور حيل. ترى اللعبة هذه كلها اثام يعني على فكرة.